السلام عليكم ورحمة الله. خليكم تشوفوا les deux trades اللي درتهم اليوم، شورتيت الناسداك، ومن بعد راح نقولوا علاش تم الدخول في كل صفقة. السلام عليكم. Donc كيما خليتكم شفتوا دوكا les entrées وين درتهم exact. دوكا هنا نقولوا علاش. بكل بساطة، ما بلا تكسر الراس، عندنا ال marché على 7 ولا على قبل 8 دارنا ال highs تاع لندن ودارنا displacement. بعد ما سويبانا هاد liquidity دارنا displacement قوية، كانت entrée مليحة بزاف هنايا، mais dommage انا ما كنتش مقابل PC في هذاك الوقت. Bon، كي لحقت انايا لقيتو بلي ديبلاسا بقوة، donc عينت هذا ال fair value gap على 5 minutes وعاودت رجعت ل 1 minute، malgré que هذه تسمى راهي غلطة انه تدخل على inversement تاع fair value gap تاع 5 minutes وتدخل عليها juste مع تنفرسا على 1 minute. Donc هنا c'est pas logique، mais الحمد لله كانت سلكت على خير. Bon، دخلت هنا exact بعد ما عاود درنا retracement into the fair value gap هذه تاع 5 minutes. Stop تاعي كان هنا كيما شفتوا هنا exact مع ال order block تاع change the state of delivery. تارجيتيت 1 ل2 ratio، c'est bon. هاد ال trade الاولى 2 heures دخلنا. بعد ال trade ال deuxième، trade ال deuxième ثاني كيف كيف، شفت باللي ال marché دارنا واحد ال pattern، malgré كيما حنا في ال ICT ما نتريدوش pattern يا جماعه، لكن كاين امور مادام انا عندي ال bias تاعي بلي راهو bearish، كاين ال contexte، كاين narrative، كاين امور بزاف، donc ال pattern راهو غير للدخول. لقينا بلي هذا high low higher higher lower low، عندنا هذا breaker block مليح، breaker block اللي تكسر ب displacement vraiment قويه، صارتنا retracement into it. هنا لحقنا ال CE تاع ال breaker block هذا ودرنا réaction مليحه. كانت l'entrée exactly مع هذه الشمعه الهابطه اللي كونفيرمات الهابطه. Stop loss كان فوق ال breaker block باش نحميه، ال R كان deux، الانفا TP كان 2 heures على ال 50% على تاع ال range هذا. La ligne noire هذه راهي 50% تاع ال range الكبير هذا اللي راهو على ال 4 hours. Voilà، هذا ال range كامل اللي راكم تشوفوا فيه ال marché او حاصل ثم. هذه هي وهذو هما، وصحة فطوركم والسلام عليكم.